مدمنين اكل الشارع اللي شايفين ان اكل البيت ممل يجمعوني هنا، اللي مهما ماما تعمل احلى واجمل اكل وتكلف نفسها وتقف في المطبخ برضه عايزين نطلب الدليفري ونجيب اكل من بره، هو ده اللي بيشبعنا وهو ده اللي بنحس بعده ان احنا اكلنا. اجمعوني بقى كلكم عشان عايزه اقول لكم حاجه مهمه جدا. بسم الله واهلا بكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اخباركم ايه؟ الوجبات السريعه مليانه ملح ودهون ومنكهات، اللي احنا ما نعرفوش ان الدهون هي اللي بتحمل نكهه الطعام، فكل ما الدهون زادت كل ما نكهه الطعام زادت. احط كمان بقى مواد منكهه زياده، احط ملح زياده. انا هنا مش بتكلم على زياده شويه، لا انا بتكلم على الزياده اللي الجسم لا يحتملها، والاضافات دي كلها بتدي المخ واللسان صدمه من الطعم القوي. مع الوقت براعم التذوق اللي موجوده على اللسان بتتعود على المستوى العالي من النكهات، محتاجه الصدمه عشان تستثار، فيبقى الاكل الطبيعي بتاع البيت يبان كانه اكل باهت ممل، رغم انه طبيعي ولذيذ ومفيد، بس خلاص ما بقاش يداعب ويؤثر على الحواس بتاعتك. على اللسان بتاعنا السطح الخشن ده فيه الاف من مستقبلات التذوق اللي بتستقبل الطعم، كل جزء من اللسان بيتذوق طعم معين، المالح، المر، الصور. كل لما اكل اكل مليان بالنكهات ودهون بشكل مستمر، المستقبلات دي بتفضل متحفزه دائما بقوه. طبعا المستقبلات لما انت بتعمل لها اثاره بالطعام فبتحفز المخ على افراز الدوبامين، الهرمونات اللي بتحسسك بان انت راضي وشبعان بالاكل، فالمخ ما بقاش يتاثر غير بالاحساس القوي، وبالتالي بيطلب محفزات اعلى واكبر. الاطفال هم اكتر ناس بتتاثر بالموضوع ده، لان حاسه التذوق عندهم لسه بتتكون. لما من صغرهم تديهم الشيبس المملح والوجبات السريعه اللي من بره والصوصات العاليه والكاتشب والمايونيز والرانش، عد بقى صوصات كتير بقى، تلاقي الطفل بيرفض الفاكهه والخضار، ومع الوقت ياكلوا ملح اكتر وسعرات اكتر، تاثر على ضغط الدم وعلى شرايينهم وعلى الوزن المثالي للطفل. بس ده ما يمنعش ان الكبار كمان بيتاثروا، تلاقي الشخص مش قادر ياكل من غير صوصات، لازم يطلب ويجيب اكل معاه من بره وهو جاي. شباب الجامعات بيخرجوا من الجامعه على السندوتشات اللي حوالين الجامعه، عايزين دايما وجبات سريعه، ده بيزود احتمالات السمنه ومقاومه الانسولين وارتفاع دهون الدم. بس في خبر حلو، مش عايزاكم تتشائموا وتحبطوا، في خبر حلو. لو قلت لك ان مستقبلات الطعام اللي هي اسمها التيست بادز بترجع للعمل بتاعها الطبيعي من اسبوعين ل4 اسابيع، بتبدا ترجع لطبيعتها، وهتكتشف لما انت تقعد مثلا كده شهر ما بتاكلش وجبات سريعه ان انت مستطعم الفاكهه وان انت مستطعم اكل البيت، مش محتاج اضافات ولا الصوصات اللي كنت بتاكلها قبل كده. خلاصه الكلام، الوجبات السريعه مش مشكلتها في انها بس بتزود الوزن، دي بتغير من طريقه احساسك بالطعم، بطريقه استجابه مخك للطعام، بتغير من الفسيولوجي بتاع جسمك، طبيعه جسمك اللي خلقت عليها. وعشان كده كل ما نقللها ونرجع للاكل الطبيعي هنحس برضا اعلى واستمتاع اكبر بالاكل. دمتم طيبين وبالصحه، متهنيين وبالذكاء متغذيين، ونقول سلام.